الرد على ادعاء أن الكتاب المقدس بالغ في وصف هيكل سليمان. هل بالفعل الكتاب المقدس بالغ في وصف هيكل سليمان زي ما بيدعوا المسلمين والملحدين وبعض بين قوسين النقديين ولا لا؟ بيبدأ الشبهة ازاي؟ بيقول بعض المشككين عن هيكل سليمان ان ابعاده المذكوره في الكتاب المقدس دي ولا حاجه، 60 ذراع في 20 ذراع دي، يعني انت عارفين 60 ذراع في 20 ذراع دي 30 متر في 10 متر. تكفي ان توضع في داخل كنيسه صغيره في كنائس الضواحي. وعلى فكره واحد من ضمن اللي قال الشبهه دي الدكتور سيد القمني على فكره في كتاب الاسطوره والتراث وغيرها من الكتب اللي ذكرت هذا الامر. فبيقولوا ما قاله الكتاب المقدس عن وصف هيكل سليمان هو مغالى فيه جدا ويصل لحد التدليس. ده الكلام اللي بيقولوه الإخوة وخاصة المسلمين. هل الكلام ده صحيح؟ سايت بليز. حاضر، اخد بركة كبيرة. ادي السايت، وخاصة هتبقى فيه صور إلى حد ما للهيكل، ممكن حضراتكم تتابعوا معايا بالفيديو. أول حاجة، أنا لم أجد عدد في الكتاب المقدس ولا مرة أن بيقول هيكل سليمان هو أعظم هيكل أو بناء بني على الأرض. لم أجد هذا العدد. فمن فين بيجيبوا دايما الشبهة اللي بتتكرر كتير في الغرف الإسلامية يقول لك الكتاب المقدس بالغ في وصف هيكل سليمان؟ فين هو أصلا الكتاب المقدس قال أن هيكل سليمان كان أعظم بناء على الأرض؟ معرفش، ولا من حيث الحجم ولا الأبعاد ولا غيره. أنا ما لقيتش هذا الكلام في الكتاب المقدس. فين الكتاب المقدس غالى في هيكل سليمان عشان المشككين مختلفين ومنهم دكتور سيد القمني يقول ان الكلام ده يصل لحد التدليس؟ الحاجة الثانية اللي دايما بيقيسوه المشككين عن هيكل سليمان هو ما يسمى بالقدس وقدس الأقداس فقط. لكن ده مش كل هيكل سليمان. هيكل سليمان ما كانش عبارة عن قدس وقدس الأقداس وبس. القدس اللي هو 20 ذراع في 20 ذراع، وقدس الأقداس ال 20 في 40. القدس اللي هو 20 في 40 ذراع يعني 10 متر في 20 متر تقريبا او اقل لو هناخده سواء بال 45 سم او 50 سم. وقدس الاقداس اللي هو 20 في 20 يعني 10 متر في 10 متر. ده فقط على قدس الاقداس، ده مش الهيكل بالكامل. لكن الهيكل لسه ليه حاجات تانية مكملة ليه. فلو بتكلم عن النقطة دي يبقى بتكلم على الجزء ده بس، المبنى ده بس. لكن البقية كلها دي مش دي الأبعاد بتاعت 20 ذراع في 60 ذراع. لا، ده الجزء بتاع المبنى بس اللي كان مغشى بالذهب، لكن بقية المباني اللي حواليه مش موجودة في هذا المقياس. الهيكل ليه بقية ضخمة. الغرف المحيطة بالهيكل كتيرة جدا في الدار الخارجية والفناء. ففي فناء وفي الدار الخارجية وفي الغرف المحيطة، وفي الفناء ده يوجد المسبح النحاسي والحوض النحاسي وغيره من كمان المراحل التطهير للكهنة والأسوار وهكذا. فلو هتكلم على القدس وقدس الأقداس الجزء ده بس اللي هو الحتة دي، الهيكل لسه ليه كمالة ضخمة حواليه كل دي. فما يجيش يمسك لي القياس الصغير بتاع القدس وقدس الاقداس ويقول لي ده حاجه صغننه قوي، ليه الكتاب المقدس غالى فيه؟ الكتاب المقدس ما غلاش فيه وانت ماسك في جزء منه. ده اضخم من المباني دي كلها كمان. مش بس المباني، يعني ده القدس وقدس الاقداس الحته دي الغرف المحيطه، دي الفناء اللي قدامها، ودي الساحه الخارجيه او الدار الخارجيه، ودي كمان بقيه الاسوار اللي حواليه. لكن اضخم عارفين من ده كله كان ايه في هيكل سليمان؟ القاعده نفسها اللي اتبنى عليها الهيكل. قاعده هيكل سليمان دي عباره عن نتيجه ردم ما بين جبلين. هي ردم ما بين المسافه الجبلين الضخمه اللي هي حاليا القاعده دي كلها دي بناء سليمان. القاعده دي بالطول اللي انتم شايفينه ده كله اللي هي حاليا موجود عليها الاثنين، المسجد الأقصى وقبة الصخرة. دول كلهم
مبنيين فوق القاعدة اللي كان مبني عليها الهيكل، والقاعدة دي بناها سليمان، ودي تعتبر جزء من ضمن الأبنية. فاللي بيستشهد بعدد العمال اللي كانوا شغالين، ده عمال بيدفنوا بقطع صخرية ضخمة عملاقة بيقصوها عشان يدفنوا ما بين جبلين. متخيلين؟ أنا حاسس إن في ناس كتيرة مش مركزة معايا، والناس ابتدت تتجه إلى النقاش والحوارات التكست، واعتقد في بعض الناس كتير نجحوا في تشتيت حضراتكم جدا على التكست، وجذبوكم لحوارات خارجية تماما بعيدة عن ما احنا بنتكلم عنه. وده اقدر اقول ان الشيطان دايما يعني بيحاول في التشتيت، واحيانا بينجح، لكن بمساعدتنا لما بننتبه للحوارات الجانبية على التكست. المهم، فتاني الهيكل مش بس في الحتة الصغيرة بتاع القدس وقدس الأقداس، لكن الهيكل في المباني كمان المحيطة حواليه، وأيضا القاعدة الضخمة اللي اتبنى عليها اللي هي بناها سليمان أيضا. فالهيكل في الماضي غالبا في المساحة اتبنى أو اتبنت له قاعدة 490 متر في 283 متر، أو ما يوازي 138,670 متر مربع. دي مش حاجة قليلة. علشان بس البعض يتخيل، القاعدة دي اللي اتبنى عليها الهيكل، أو القاعدة اللي بناها سليمان عشان يبنوا فوقيها الهيكل، القاعدة دي لوحدها 8 أضعاف مساحة الأرض اللي اتبنى عليها معبد الكرنك. والقاعدة دي لما بنى عليها الهيكل، وبنى عليها أبنية تانية كتيرة وغرف وحاجات زي كده كتيرة محيطة بيه، أكبر من مساحة الكرنك. أنتوا عارفين إن الكرنك مبني على 4 فدان أو ما يوازي 16,800 متر مربع. القاعدة اللي اتبنى عليها هيكل سليمان 138,670 متر مربع. فاللي بيقول الهيكل سليمان ايه الحاجات الصغننه دي اللي انت بتغالوا في وصفها، لا، مش حاجات صغيره، دي 8 اضعاف معبد الكرنك الكبير اللي بنفتخر بيه في مصر. والقاعده دي كانت كلها مبنيه عليها الهيكل، ومبني عليها المباني الملحقه بالهيكل سليمان. الاضخم واضخم من ذلك حجم الاحجار نفسها. تعرفوا ان الاحجار دي كان عرضها 11.5 قدم، يعني ما يقترب من 4 متر او 3 وشويه متر، في طول 45 قدم. يعني نتكلم على ما يتعدى ال 13 وشويه متر حجر واحد. صور احدها من هنا لغايه الراجل اللي واقف هناك ده حجر واحد، ده قطعه واحده بتتحرك، يعني كتله واحده مش متقسمه. انتوا عارفين 41 قدم في 11.5 قدم او ما يوازي 4 متر تقريبا في 14 متر، ده حاليا حجم شقه من شقق مصر الصغيره، اوضه وصاله. معايا؟ ده حجم حجر واحد. تخيلوا شقق مصر حاليا اوضه وصاله ومطبخ وحمام، هي توازي حجم حجر واحد من احجار سليمان اللي كانوا بيقطعوها وينقلوها علشان يعملوا بيها القاعده دي ويبنوا بيها الهيكل، ويبنوا فوقيها الهيكل. فمين اللي قال ان هو برضه حاجه صغننه يستهان بيها هيكل سليمان؟ وعلى فكره النفق اللي بنوه اتكلمنا عليه الاسبوع اللي فات في جنب حائط المكه، هو ده اللي بيمشي جنب الاحجار ده عشان يشرحها للسياح ويقول لهم ادي الاحجار بتاعه سليمان، وبالفعل من زمن سليمان، وادي حجم الحجر، وادي شايفينه كتله واحده. متخيلين العظمه والضخامه بتاعه الاحجار دي اللي اتبنت بيها القاعده الضخمه دي اللي 8 اضعاف الكرنك، وفوقها كل الابنيه دي كلها، ومنها جزء صغير اللي هو 20 ذراع في 60 ذراع اللي هو القدس وقدس الاقداس. فاللي الدكتور سيد القمني او غيره من المشككين لما يشككوا في النقطه دي ويقولوا الكتاب المقدس بيدلس في المغالاه في هيكل سليمان، لا، ما بيدلسش ولا حاجه. معلش، مع الاعتذار، مع كل احترام، انت اللي ما فهمتش بقيه الابعاد. بل حتى مباني هيكل سليمان اكبر من مباني حاجه زي معبد الكرنك.
يعني مبنى القدس، قدس الأقداس اللي هو 300 متر مربع، ده في مساحة معبد أمون اللي في الكرنك اللي هو 140 متر مربع بس، وبنقول عليه معبد كبير لأمون اللي موجود في معبد الكرنك. ولكن الكتاب المقدس أكرر مرة تانية لم يغالي ولم يبالغ في وصف أنه هيكل سليمان أضخم بناء أو أضخم هيكل أو غيره، ما قالش الكلام ده، وما قالش أن العظمة بتاعته في الضخامة بتاعته، لم يذكر هذا الموضوع. وكان في حتى نواحي تانية هنتكلم عليها دلوقتي زي كمية الذبائح الضخمة، وأيضا تقديس الهيكل ده وعظمته من ناحية الأدوات الذهبية اللي استخدمت فيه كانت ضخمة. يقول إيه سفر الملوك الأول إصحاح 7 بداية من عدد 48: وعمل سليمان جميع آنية بيت الرب، المذبح من ذهب، والمائدة التي عليها خبز الوجوه من ذهب، والمنائر 5 عن اليمين و5 عن اليسار أمام المحراب من ذهب خالص. اتكلم على منارة توصل لكتف الإنسان أو أقل حاجة صغيرة، والأزهار والسروج والملاقط من ذهب، والطصوص والمقاس والمناضح والصحون والمجامر من ذهب خالص، والوصل لمصاريع البيت الداخلي أي لقدس الأقداس ولأبواب البيت أي الهيكل من ذهب. ده هو غش كمان كل ما هو جوه القدس وقدس الأقداس بالذهب. انتوا عارفين اللي كان يدخل هيكل سليمان من بداية من العمودين بوعز ويكين، يلاقي ان هو ماشي جوه سبيك الذهب. كل ده ذهب يعني ليترال ذهب حقيقي ذهب طبقات، ذهب سبايك. فيقول في سفر الملوك الأول 6 عدد 20: ولأجل المحراب 20 ذراعا طول و20 ذراعا عرضا و20 ذراعا سمكا، وغشاه بذهب خالص. مش ذهب قشرة، ده ذهب صب. وغش سليمان البيت من داخل بذهب خالص. تاني مش ذهب قشرة زي بعض ما بيتخيل، ده ذهب صب. وسد بسلاسل ذهب قدام المحراب. عارفين السلاسل الكبيرة اللي تلاقوها سادت بيها مدخل، دي كانت في هيكل سليمان ذهب. وجميع البيت غشاه بالذهب إلى تمام كل البيت، كل حتة كانت في القدس وقدس الأقداس كانت متغلفة بالذهب. وعمل في المحراب كروبين من خشب الزيتون، علو الواحد 10 أذرع و5 أذرع جناح الكروب الواحد و5 أذرع جناح الكروب الآخر، 10 أذرع من طرف جناحه إلى طرف جناحه. ويكمل ويقول ولما يعني دول برضه كانوا متغشين، مغشى الكروبين بذهب، يعني الكروبين العملاقين دول كانوا برضه متغشيين بطبقات ذهب. وجميع حيطان البيت في مستديرها رسمها نقشا بنقر كروبين ونخيل وبراعم زهور من داخل ومن خارج، وغشى أرض البيت بذهب. ده أنت مش هتمشي تشوف الحيطان عبارة عن سبايك ذهب ولا السقف، ده الأرض اللي أنت ماشي عليها عبارة عن طبقة ذهب. مكان البلاط اللي حضراتكم بتمشوا عليه، واللي يحط سيراميك يقول أنا عندي سيراميك، واللي يحط كمان باركيه يقول يا سلام ده أنا عندي باركيه، ده معمول كان بالذهب، البلاط بتاعه ذهب. وعمل لباب المحراب مصراعين من خشب الزيتون الساكف، والقائمتين مخمسة، والمصراعين من خشب الزيتون، ودول كمان غشاهم بذهب. البيبان كانت متغلفة بذهب، كل ده متغلف بذهب. تعرفوا تعالوا مع بعض في حسبة صغيرة كده نحسب تقريبا كمية الذهب هيكل سليمان اللي حطها في الهيكل. تيجوا تحسبوها معايا عشان بس يعني نشوف، لكن ما تتخضوش من الأرقام اللي هتسمعوها، وهجيبها بأعداد من الكتاب المقدس. حاضر هقول أستاذة برنسس. سفر أخبار الأيام بكمية الذهب اللي سابها داود لسليمان من حروب داود اللي جابها من كل الناس اللي كانوا دخلوا وخدوا أراضي من بتاعة يشوع بن نون، لما دخلوا الفلسطينيين والعمونيين والمؤابيين والكلام ده كله والعماليق، كل اللي كان بيدخل على أرض بياخد حتة من أرض فلسطين من بعد أيام يشوع والقضاة. لما جه داود رجع كل الأراضي دي وخد كل الذهب ده كله اللي كان فيها. داود ترك لسليمان ذهب وفضة، فبيقول في سفر أخبار الأيام الأول 22-14: ها أنا ذا في مزلتي هيأت لبيت الرب ذهبا 100,000 وزنا. الوزن يعني حاجة و30 كيلو وزنة الذهب.
أو ما يوازي 75 رطل، اللي بيستخدم سواء الرطل أو الكيلو. داود ساب لسليمان ذهب 100,000 وزنة، وفضة 1000 وزنة، يعني مليون وزنة، مليون في 30 أو حاجة 30 كيلو، ونحاسا وحديدا بلا وزن لأنه كان كثيرا. وقد هيأت خشبا وحجارة فتزيد عليها. 100,000 وزن الذهب ومليون وزنة فضة. بعد كده كمان مش بس ده اللي سابه داود، في سفر أخبار الأيام الأول أيضا صح 29 عدد 4 ادى أيضا داود هدية لسليمان 3000 وزن من ذهب أوفير و7000 وزنة فضة مصفاة لأجل تغشية حيطان البيوت. مساعدي داود اللي كانوا معاه أيضا دول تبرعوا للبيت في سفر أخبار الأيام الأول 29/7، وأعطوا لخدمة بيت الله 5000 وزنة و10,000 درهم من ذهب و10,000 وزنة من فضة و18,000 وزنة من نحاس و100,000 وزنة من حديد. سليمان كمان حصل على شوية ذهب في سنة واحدة في سفر الملوك الأول 10-14، وكان وزن الذهب الذي أتى إلى سليمان في سنة واحدة 666 وزنة ذهب. يعني سليمان لغاية السنة دي وبس، لسه مش هنكمل، نقف عند السنة دي، كان عنده ذهب بس 108,666 وزن الذهب بس، لما نحط الأرقام دي كلها على بعض. هنعتبر كل الكميات اللي جت بعد كده، الكميات الضخمة الإضافية اللي جت بعد كده، دي حطها في بيت الملك والحاجات التانية اللي عملها والدرجة اللي عمله لنفسه وي والكلام ده كله. نكتفي بالكمية دي بس اللي بتاعت الهيكل، مش هنكمل الباقي. الوزن مختلف عليها إلى حد ما، ولكن المتوسط ما بين الأرقام اللي اتذكرت ما بين 30 كيلو جرام ل 75 رطل، يعني 34 كيلو جرام. وهتلاقوا الكلام ده في قواميس كتيرة زي قاموس كلمات الكتاب المقدس وأيضا الموسوعة اليهودية وغيرها. يعني سليمان كان عنده ذهب لما بدأ يبني الهيكل ما يوازي 325,998 كيلو جرام ذهب. 325,000 كيلو جرام أو 326,000 كيلو جرام تقريبا. أنا قلت جه من فين؟ أنا قلت الكميات اللي جابها داوود أثناء الحروب بتاعته، الكميات اللي جابوها رؤساء داوود، والكميات اللي جات لسليمان. ما أنا قلت الأعداد يا جماعة، كل رقم جه من فين؟ الكتاب المقدس ساكنهم خاصة في سفر أخبار الأيام الأول. الكمية دي لما نحولها بسعر الذهب الحالي أو الماضي إلى حد ما من شوية صغيرة، نلاقي إن كمية الذهب اللي كانت عند سليمان في السوق حاليا أو من فترة صغيرة لما عملت الملف ده زمان وحسبتها توازي 195 بليون 598 مليون و800 ألف، يعني تقريبا 195 مليار ونص أو 195 بليون ونص دولار. يعني سليمان حط ذهب بس في الهيكل يتعدى قيمته 195 بليون دولار، أو بالمصري يتعدى 1.3 تريليون جنيه. طبعا مصر دلوقتي لما بيجي لها بليون جنيه بتحيص ويتسرق، ما علينا مش موضوعنا الآن. ده مش جاله بليون جنيه، ده جاله ده حط ذهب في الهيكل 1.3 تريليون. سليمان استخدم فضة 1,017,000 وزنة، يعني توازي 34 مليون كيلو جرام أو 76 مليون رطل فضة، يعني بقيمتها في السوق توازي 22 بليون 199 مليون أو تقريبا 22 بليون دولار فضة. يعني الفضة والذهب 216 بليون أو ما يوازي 1.5 تريليون جنيه ذهب وفضة بس،
معايا؟ احنا بنتكلم على حاجة في اقتصاد 3000 سنة فاتت، مش بنتكلم حتى على اقتصاد الحاليا اللي هو المفروض أقوى بكتير. معايا؟ ده غير الحديد والنحاس والقصدير والعاش والعاج والأخشاب المختلفة المتنوعة والأحجار الجرانيت الضخمة لصنع هذه القاعدة الضخمة اللي قلتها لحضراتكم، واللي بانت عليها الأبنية وتكلفة مواد البناء ومشتريات وأقمشة وملابس الكهنة والكلام ده كله. كمان فوقيهم أجر العمال، يعني أجر العمالة اللي تعدى عددهم لوحدهم 153 ألف عامل، ده لوحدها كانت داخلة في نص بليون. هناخدها ناحية مادية. هيكل سليمان ما اعتقدش ان انا قريت عن مسبح او عن هيكل بتحط فيه هذه القيمة المادية. لو هناخدها من ناحية مادية صرف، هيكل سليمان كمية الذهب انا ما سمعتش عن هذه القيمة، ولكن برضه الكتاب المقدس ما قالش ان ده اغلى واحد او اكتر واحد كان فيه هذا الامر، ولكن كان فيه كمية كتيرة. ده الذهب اللي غش بيه الحيطان والأرضية والسقف والأطراس الذهبية والأدوات المصنوعة من ذهب خالص والمنارات الذهبية والتخشية هو مسبح البخور ومائدة الوجوه، خبز الوجوه والكلام ده كله. البعض أنا قلت جه من فين؟ البعض هيقول طب الذهب ده راح فين؟ ده مر بمراحل كتيرة قوي من السنة. انتوا خدتوا بالكم ان الحجارة لما كانت بتتحط وتتغشى بالذهب، يعني يسيحوا الذهب ويكبوه عليها كب. طبعا الذهب كان بيبقى في حالة سائلة بيعدي ما بين الشقوق. افتكروا المعلومة دي بس حتة صغننة هاجي لكم عليها. التريليون 12 صفر. البليون اللي هو 9 أصفار، المليون أو هناخدها مليون اللي هي مونو 6 أصفار. باي بليون 9 أصفار. تراي تريليون 12 صفر. الوحدة بتاعتك 3 أصفار. معايا؟ كوادر اللي هو 4 15 صفر. كوانت اللي هو 18 صفر. هيكس اللي هو 21 صفر. هيكسليون. هبت اللي هو 24 صفر. هبتليون. ميليليون اللي هو 27 صفر. اسف انا في واحد فلت مني. اوكتيليون 27 صفر. ميليون 30 صفر. ديكيليون او الناس بتقول عليه ديشيليون اللي هو 33 صفر. فمليون بليون تريليون كوادريليون كوانتيليون هكسيليون هبتيليون اوكتيليون ميليون ديكيليون اللي هو او ديشيليون اللي هو 33 صفر. دي الارقام الضخمه. لا انا اسف. الارقام يا جماعه الضخمه بتمشي بالترقيم اللاتيني، مونو باي تراي وهكذا. خلينا في الذهب راح فين. فعلا الذهب ده مر بمراحل كتيره من الاستيلاء في زمن رحبعام وفي زمن حزقيا وما بعده. ففي زمن رحبعام اتسرق منه التروس الذهب الكبيره اللي كان سايبها سليمان في الهيكل. في زمن حزقيا اضطر يقشر معظم الذهب اللي كان مغش بيه ابواب الهيكل. فيقول في ذاك الزمان قشر حزقيا الذهب عن ابواب هيكل الرب والدعائم التي كان غشاها حزقيا ملك يهوذا ودفعها الملك اشور. ففي جزء راح في البدايه في زمن رحبعام، في جزء كمان راح في اثناء الفترات ما بينهم والاعتداءات المختلفه من الشعوب المختلفه، في جزء كبير راح لمملكه اشور، والمتبقي كله راح لنبوخذ نصر. فزي ما يقول كمان يكمل على كمية لفضلة في سفر الملوك الثاني 24-13 وأخرج من هناك جميع خزائن بيت الرب كل الأنية الذهب اللي كانت فضلة اللي عملها سليمان من ذهب خالص، وخزائن بيت الملك، وكسر كل أنية الذهب التي عملها سليمان ملك إسرائيل في هيكل الرب كما تكلم الرب. ده يفسر لنا حاجة مهمة افتكروها معايا، ان ليه جنود نبوخذ نصر ما سابوش حجر على حجر في هيكل سليمان. ليه؟ لانهم لقيوا اثناء التأشير لقيوا ذهب لسه موجود بين الحجارة. فكانوا بيقولوا ايه؟
كانوا بيقولوا الاسمنت اللي استخدم بيه سليمان في الحجارة ما كانش الاسمنت اللي احنا عارفينه، ده كان ذهب. كان يجيب حجر ويسيح ذهب ويلزق به الحجر التاني. طبعا ما كانش كده، ده كان الذهب اللي تخلل ما بين الشقوق. عشان كده كان جنود نبوخذ نصر كانوا بيهدوا كل حجر يقدروا يشيلوه علشان خاطر يطلعوا شوية الذهب اللي فاضل ما بين الحجرين. وفضلت الكلمة دي تتقال أزمنة طويلة إن الحجارة دي الإسمنت بتاعها كان ذهب. ده ذهب والفضة راحوا فين؟ اللي في يوم من الأيام سليمان حط 1.5 تريليون جنيه ذهب في الهيكل. ده نفس السبب اللي جعل الرومان في سنة 70 ميلادية لا يتركون حجر على حجر في الهيكل، لأن نفس الإشاعة كانت موجودة بتاعة أيام نبوخذ نصر. برضو كانوا سمعوا عنها الرومان، وسمعوا إن الهيكل ده لما بيتبني الإسمنت اللي بيستخدم فيه ذهب. طبعا ده كان خطأ. وده بالظبط اللي سبق وأخبر به الرب يسوع المسيح بدقة لما قال في إنجيل متى 24:2: أما تنظرون جميع هذه الحق أقول لكم أنه لا يترك ها هنا حجر على حجر لا ينقض. ودي منتهى الدقة بالفعل. أحجار الهيكل والقدس وقدس الأقداس ما سابوش حجر على حجر فاضل، كانوا يشيلوا كل حجرين ويفكوهم عن بعض يمكن يلاقوا بينهم ذهب. ده مدى دقة كلام الكتاب المقدس واللي سبق وأخبر به ربنا. معايا؟ عشان كده لو هناخد بطريقة حرفية عظمة هيكل سليمان، مش هناخدها بكبر الحجم، ولكن القيمة المادية دي حاجة ضخمة. لكن الحقيقة الكتاب المقدس ما قالش إن هيكل الرب اللي بناه سليمان عظيم في هذه الموضوع، ده كان ليه قيمة ما هي أهم من ذلك بكتير. تأمل صغير أقوله في الآخر. هيكل الرب اللي بناه سليمان كان على نفس تصميم خيمة الاجتماع. هقول واحد من التأملات كتير. نلاحظ في الخارج المذبح النحاسي في الفناء أو في الدار. بعد كده المرحبة اللي هي البحر النحاسي اللي عمله سليمان. بعد كده دخل القدس، على اليمين مائدة خبز الوجوه، وعلى اليسار المنارة. هو عمل منارات كتيرة ولكن واحدة بتبقى أساسية، الذهبية. وفي المنتصف المذبح الذهبي للبخور، وأمامه قدس الأقداس اللي فيه تابوت عهد الرب. المنظر اللي قدام حضراتكم ده يشبهكم بإيه؟ المذبح، المرحبة أو البحر النحاسي، مائدة خبز الوجوه، المنارة، المذبح الذهبي للبخور، وتابوت عهد الرب. كنيسة بالفعل، ولكن أساس الكنيسة برضو مبنية على شكل إيه؟ صليب. صليب. مش ملاحظين الترتيب ده يناسب الصليب تماما، رغم ان عنده مساحات تانية يحط فيها الحاجات المهمة الأساسية دي. يخبرنا من الكتاب المقدس ان سليمان قدم ذبائح بلا عدد، ودي برضه من الحاجات العظيمة اللي قدمها سليمان. ما بيقولش ان هو اعظم واحد في هذا الامر، ولكن يقول في سفر الملوك الاول 8 عدد 5: والملك سليمان وكل جماعة اسرائيل المجتمعين اليه معه امام التابوت كان يذبحون من الغنم والبقر ما لا يحصى ولا يعد من الكثرة. ده بالإضافة إلى الذبائح اللي تقدم صباحا ومساء، وأيضا في عيد الفصح وغيره. أنتوا عارفين عيد الفصح بيشتركوا فيها كل أسرة لوحدها في خروف، أو لو أسرة صغيرة عن إن هي تاخد خروف حولي يعني عمره سنة واحدة تشترك أسرتين، يعني متوسط من 10 أفراد ل 15 فرد. لو هناخد 10 أفراد شعب إسرائيل لما خرجوا وبدأوا ينفذوا خروف الفصح كان عددهم كان 2 مليون. 2 مليون على 10 بتتكلم على 200,000 خروف فصح. تخيلوا 200,000 خروف فصح لما تسفك دمهم بتتكلموا على قد ايه؟ هيوج. استاذ الحبيب جلوري تو جاد الاخ الرائع ده من ضمن في بعض التاملات، ومن ضمنها التامل ده اللي هو الجزء اللي هتكلم عنه الجاي، بس انا هتكلم باختصار شديد لان كنا بنتكلم مع بعض وقال حاجات رائعه جدا ربنا يباركه. في سفر اللاويين 34: يأخذ الكاهن من دمها ويصبع إصبعه ويجعلها على قرن المذبح المحرقة ويصب سائر دمها إلى أسفل المذبح. الدم ده كان بيخرج من فين؟ من جانب المذبح، وكانوا بيحفروا قناة علشان يمشي فيها الدم.
وهو مش هيتساب الدم ده في المسبح ده يغرقه ولا في الهيكل يغرقه. طب الدم ده بيتجلط ما بيمشيش، بيعملوا كانوا فيه ايه؟ يفضلوا يكبوا ميه في القناة اللي طالعة من جنب الهيكل، فيطلع دم وميه، دم شبه متجلط وميه. المنظر ده يشبهكم بايه؟ مين اللي خرج من جنبه دم وماء؟ الرب يسوع المسيح. نفس الصورة اللي كانت موجودة في هيكل سليمان تمثل صلب المسيح، نفس الدم والمية اللي خارجين من الهيكل بتاع الرب يمثل جنب المسيح. فالأروع في هذا الهيكل واللي فعلا لا يضاهيها أي مبنى تاني على الأرض، سواء قيمة الاجتماع أو هيكل الرب، هو رموزه للرب يسوع المسيح. ودي ساعتها فعلا أتحدى حد يلاقي هذه الرموز موجودة في هيكل آخر. ده الحدث للرب يسوع المسيح بنفس المنظر، وخرج من جنبه دم وماء. ده عينة بسيطة جدا لكمية الرموز الرائعة التي فوق ما نتخيل اللي موجودة في هيكل وترمز للمسيح. فلو فعلا الكتاب المقدس وضح أهمية هذا الهيكل، يقصد يوضح أهم حاجة في هذا الهيكل، رموزه. دي قيمة هذا الهيكل. رغم ان الذهب كتير لكن مش مهم الذهب، رغم ان الارض كانت ضخمة والحجارة كانت كتيرة لكن مش المهم الحجارة، المهم المذبح الحقيقي اللي هو الرب يسوع المسيح. ربنا يبارك حضراتكم. أتوقف عند القدر ده.